السلام عليكم أصدقائي. اليوم جايب لكم طريقة تنظيف الجرس لأجهزة الشاومي. تابع معي. أول شي بتفوت على الضبط، الإعدادات. تاني شغلة بتفوت على الإعدادات الإضافية، بتضغط عليها. تنظيف مكبر الصوت، تنظيف الجرس، بتضغط عليه. بعدين بتعطيه تنظيف مكبر الصوت، بتفعل هالخيار. أعلى مستوى بترفع الصوت، بتفعله شغلة 5 دقايق يعني بكفي. بتحسن أداء الجرس على جهازك الشاومي. طريقة كويسة يعني، بنصحكم إنه اللي عنده جهاز شاومي يجربه يعني. طريقة كتير حلوة. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. السلام عليكم.